اتاخرتي ليه؟ معلش علشان كان معايا بس كام حاجه في البيت خلصتها. تمام اتفضلي. ماشي. تعالي يا نوره تعالي حاسب يا يوسف. بس مش عوايدك يعني يا نوره ان انت تتاخري كده. والله بقى عقبال ما هربت من بابا وقلت له الدرس وبتاع ومشيت وكده يعني. طب هو انت يا نوره هتفضلي كده يعني ليه ما بتقولوش الحقيقه وخلاص؟ ما علشان مش عايزه احسسه ان هو ما ان انا ناقصه حاجه، وهو مخليني ان انا ناقصه حاجه، مش عايزه احسسه كده. يا بنتي ايه ده يا نوره؟ انت لابسه لي الجلابيه بالمشقلب كمان؟ والله لو اقول لك انا لبستها عسل. يلا يا نوره انا ما عارفه اقول لك ايه. طب قومي يا نوره يلا طيب شوفي اعملي الغدا عشان انا مش قادره وعايزه اتغدى، وبشوفي يلا ايه اللي هتعمليه في البيت قبل ما تمشي. حاضر. روحي يا اسر معاها. ايه يا بابا؟ ربنا يصلح حالك يا بنتي. حاضر. يا ست هان. ايه يا منصور ازيك؟ كنا عاوزين الزبال. طيب دقيقه واحده هبعت لك الخدام. ماشي يا ست هان. يا نوره نعم يا مدام. لمي الزباله اللي هنا واللي بره في الانتريه وخرجيه من البواب. حاضر. نور بنتي مين اللي شغالها خدام؟ سلام عليكي. طب انا قصرت معاكي في حاجه؟ مدام سندس، مدام سندس، ايه يا نوره؟ هو مفيش حد هنا، مفيش بواب. ايه ده ازاي يا نوره؟ ده كان لسه واقف هنا. مش عارفه اقدمه فين. طب خلاص خشي سيبهم له هنا وخشي. ايوه انا ازيك يا مدام؟ الحمد لله يا نوره خشي. ازيك يا ست هان؟ ازيك يا منصور عامل ايه؟ قلت له تمام يا ست هان، كنت عايز الزبال. طيب هبعت لك نوره بيه. لا يا ست هاني، ما انا مش عايز نور، انا عايزك انت اللي تجيب الزبال. انا؟ اه يا ست هاني مين؟ هو انت اتجننت يا منصور ولا ايه؟ هو انا اتجننت عشان بقول لك هات الزباله يا ست هاني؟ اه طبعا، وانا من امتى وانا بخرج لك الزباله يا منصور؟ ايه ده؟ ابويا واقف بره؟ ايه اللي بيحصل ده؟ تعالى كده فهمني في ايه يا منصور. تعالى يا منصور بس كده خش. تعالى يا منصور اتفضل. انا عايزاك بقى يا منصور تفهمني بالظبط انت فيك ايه؟ مفيش حاجه يا ست هاني، كل ده عشان بقول لك هات الزباله. اصل انت من امتى يا منصور وانا اللي بجيب الزباله؟ يعني من امتى وانت بتقولي حاجه زي كده؟ امال انا مشغله عندي واحده ليه؟ مش عشان هي اللي تجيب الكلام ده؟ انا قلت لك يا ست هاني ما انا مش عايز الخدامه هي اللي تجيب الحاجه. يعني ايه مش عايز الخدامه هي اللي تجيب يعني؟ وانا قلت لك يا ست هاني. اه طيب ماشي يا منصور. في حاجه ولا يا ست هاني؟ لا مفيش حاجه. بقول لك يا ست هاني، كنت عايزك في كلمتين كده الجو. هي فين نور؟ نور؟ نور انا بعتها السوبر ماركت تجيب حاجات من هناك. وبعدين غريبه يعني انت اول مره تسال على نور. بص يا ست هاني، انا هجيب لك الخلاصه. نور تبقى بنت، بس انا عايز اقول لك على حاجه كده، انا مش عايزه تشتغل خدامه خالص. وكنت عايز اقول لك على حاجه، خد ال 500 جنيه ده همت، وكل يومين ولا ثلاثه هديك 500 جنيه وتديهم لها، بس هي تبطل الشغلانه دي وتركز في دروسها. بالله عليك يا ست هاني، وما تشتغلش خدامه دي خالص، بالله عليك. لا يا منصور انا مش عايزاك تشغل بالك خالص بالموضوع ده، وامسك كده الفلوس اللي انت اديتهاني دي كده امسكها. بص يا منصور انا عايزاك تطمن من النهارده ان بنتك زي بنتي بالظبط، وانا اعتبرتها عندي اغلى من اي حد في حياتي، لان نوره مش شغاله هنا خدامه عندي، وهي قدامك اسالها ان انا بعملها اكتر من مامتها، وهي صاحبتي اصلا، فانا ما بفكرش ان انا اخليها تشتغل عندي خدامه او الكلام اللي انت فاهمه ده غلط خالص. اسالها قدامك اهو وهي هتقول لك انا بعملها ازاي. وما تشغلش بالك بدروسها وما تشغلش بالك بمدرستها، ان خلاص نوره بقت مني، وانا مش بفكر ان انا اخليها تمشي تاني من هنا اصلا. يا ريت ان هي تفضل عايشه معايا على طول.